اهلا بيكم في برنامجكم اللي انتوا بتحبوه. معانا دكتور نبغى النهارده. والله يا فندم، قعدت كتير قوي افكر. كل الناس دايما بتقول لك الفقير، عايزين نوفر حاجات بالمجان للفقير. الحقيقه انا فكرت افتح اول واكبر مستشفى في العالم كله لعلاج الاغنياء فقط بالمجان. كله بيفكر في الفقير سعادتك، انما الغني محدش بيفكر ما بقاش عندي ثقة في حياتي. التفاصيل. ايه الكلام اللي حضرتك بتقوله ده؟ واضح انك ما بتفهمش اي حاجه في الطب خالص، وان اهلك جبروك عليها. والله واضح انك انت كمان ما بتفهمش حاجه في الاعلام، وانك انت كمان اتجبرت على الكليه دي عشان كنت شايفها حاجه حلوه او بتحبها، بس انت مش شاطر فيها ولا عندك اي مهاره، زي حالتي بالظبط. يعني مثلا على سبيل المثال، تقدر تقولي مين اللي جايين في الفقرات اللي بعد دول؟ السلام كده شيكي براكي. انا سمعت ان هم هيدوني 4000 بلبل يعني جنيه. شبيه حزلقوم، سبحان الله مفيش اي حاجه شبهه غير صوته بس تقريبا. Por favor, signore, di agua. انشوديجونج. ايه يا عم، لا اله الا الله، هنشرك بالله عشان نتعلم اسباني والماني ولا في ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده راجل بركه يبقى ابن جوز مرات عمتي جاي من اليابان. ومين اللي قاعد هناك ده؟ قهوي. لا الكتب مطبي. انا اول مره اسمع حاجه بالاسم ده يا راجل انت. طب تقول لي إيه بالظبط؟ السلام عليكم، كيفك يا بلديني؟ انا قلت لهم لا، ما يكفوش شيء. الناس كده جايبينهم بيعملوا محتوى غريب عشان نطلع ترند يعني، وفاتحين كشك مسمينه الشهيد ميكي ماوس ولا حاجة كده. مثلهم الأعلى السوبر ماريو، لزوم الريتش وكده. طب ما يمشيش معاكم إن أنا أقلد عادل إمام بالمرة في الأسلوب؟ متزوم عليا؟ للأسف أنا اتجبرت على الطب، وأنا ما بحبش الطب عشان جبت مجموع عالي، مع إني كنت غاشش أصلا. ومش أنا لوحدي، معظمنا دخل كلية عشان هو شايفها كويسة، أو المجتمع شايفها كويسة، أو أهله شايفينها كويسة، من غير ما يعرف هو بيحب الحاجة دي فعلا ولا لأ، وهل هو لو بيحبها هو شاطر فيها ولا لأ. ممكن تكون بتحب الكورة بس مش عارف تستلم ولا تباصي، وكمان ما بتشوفش أنت عندك مهارة في إيه أصلا. بتشوف إيه أعلى حاجة المجتمع شايفها حلوة تحاول تبقى فيها، مع انك انت لو شاطر في النجارة مثلا وبقيت نجار شاطر، هتكون احسن بكتير جدا ما تكون دكتور فاشل وبتموت في الناس، وممكن تكسب اكتر بالمناسبة يعني. ولو انت شاطر في الطب خشها برضه عادي يعني، اكيد مش هقولك لا. وعشان تعرف انت بتحب ايه لازم تجرب وتشوف بنفسك كذا حاجة عشان تقدر تحدد. وفي النهاية احنا هنا كلنا في الدنيا ديت عشان نساعد بعض، بس بطرق مختلفة حسب مهاراتنا وقدرتنا احنا، مش حسب اللي الناس عايزينه او الناس شايفينه كويس، او اللي انت ممكن تكون فاكر انك بتحبه بس انت في الحقيقة مش شاطر فيه ولا مؤهل لده. واحب اقول لك انك مذيع فاشل انت وابن جوز خالة مرات عمتك وغير متحضر. انا غير متحضر؟ لما يجيب سيرة جوز مرات عملت اسمع ما اسمعش. لا بس انت اديت الدور هايل النهارده، ان شاء الله ترند. لا بس كانت حلوه فكره الخناقه اللي في الاخر دي.